محتاجة تركيبة زيتية خاصة بالعناية بالشعر، تساقط، فراغات، كثافة الشعر، ومحتارة بين زحمة ال social media وكثر عناوين أهل الزيوت والمحلات وما تعرفين شنو تاخذين. اختصري الطريق، تريدين مصدر أهل للثقة وضايعة بين الثقة وبين الغش وبين المصداقية، تعالي يمنا وأوعدك إن شاء الله راح نكون مصدر أساسي لكم إن شاء الله. زيت الخلطة الملكية الخاصة بينا عمر المنتج أكثر من تقريبا 8 إلى 9 سنوات ما شاء الله، من الزيوت اللي ما توقف عندنا على مدار السنة. وسألي أي صديقة إلك يعني تاخذ تجهيزاتها من عندي ومستعملتها، راح تحكي لك نتائج ولا اروع. ثقوا، عندي زبائن اكثر من سنتين مستمرين عليه، تساقط، فراغات، كثافه، تطويل الشعر، شاملة اكثر من تقريبا احنا نسميها 7 زيوت، بس هي شاملة اكثر من 7 زيوت ومخمره تخمير، كلها على ايدنا، عصر على البارد fresh، نتائج ولا اروع من 4 سنوات الى ما لا نهايه، صغار، كبار، شباب، رجال، نساء، شغال. استخدامه مرتين بالاسبوع، نتائجه كلش راقية. سعر القطعة 15,000. اوعدكم راح يكون لكم تجربه بعد التكرار.